تخيل معايا كده صحيت من النوم لقيت نفسك مخطوف ومعزول في مكان بعيد، مفيش أي حد معاك غير الشخص اللي خطفك، واتأكدت إن الشخص ده قادر وبكل سهولة إنه يؤذيك أو حتى يقتلك. وتخيل كمان إن أنت حاولت تهرب من المكان اللي حبسك فيه كذا مرة وفشلت، حاولت تزعق وتستنجد بأي حد بس مفيش حد سمعك ولا عارف بوجودك غير الشخص اللي خطفك. مش بس كده، ده أنت كمان ابتديت تجوع وتعطش وبرضه مش هتلاقي حد يسد لك الحاجات دي غيره هو. في الوقت ده ونتيجة كل الظروف اللي انت فيها ابتدى عقلك يعمل عملية تكيف للوضع الجديد اللي محطوط فيه، فهيبدأ يشوف ان الجاني هو خلاصك الوحيد، لا وكمان هيتحول لمصدر امان بالنسبة ليك، لانه ببساطة هو بس اللي يقدر يسد لك كل احتياجاتك. فاحساس الكره والنفور اتجاه الشخص ده هيتحول لحب وعطف. يا ساتر، تجربة بشعة جدا، مش كده؟ في الأول مين هو كاميرون هيرن؟ كاميرون هيرن هو شاب أمريكي عنده 21 سنة. قرر هو وواحد صاحبه إن هما يدخلوا في سباق سرعة مع بعض بالعربيات، والسباق ده عملوه في أماكن ممنوع فيها السواقة بسرعة. أثناء السباق كان في أم عندها 24 سنة معدية الطريق ومعاها بنتها اللي كان عندها سنة واحدة بس. ولسوء حظ الأم والبنت خبطهم كاميرون بالعربية والاتنين ماتوا. اتحكم على كاميرون هيرن بالسجن 24 سنة. وبسرعة انتشرت قصة هيرن على الفيسبوك والتيك توك، وابتدى ناس تتعاطف معاه وشايفين إن الحكم قاسي عليه وإن مستقبله كمان هيضيع، وناس تانية خصوصا البنات شايفين إنه حرام السجن أصلا، وابتدوا يطلعوا تعليقات ساخرة على حكم القاضي. وكان تبريرهم لده إن كاميرون وسيم وأمور، وابتدى يطلق عليه اسم القاتل الوسيم. طب إيه أساس الموضوع ده؟ وإيه التحليل العلمي ليه؟ اللي حصل ده هو شكل مبسط لحالة اسمها متلازمة ستوكهولم أو ستوكهولم سيندروم، وهي حالة نفسية بيحس فيها صاحبها بالتعاطف مع الجاني اللي جنى عليه. يعني الضحية بتتعاطف وبتحب الشخص اللي سبب لها الضرر، سواء كان ضرر نفسي أو جسدي، والشخص ده ممكن يكون خاطف أو قاتل أو حتى سفاح. طيب يا سيدي، فهمنا الحالة النفسية دي، إنما إيه موضوع ستوكهولم؟ اتسمت كده علشان حصل في مدينة ستوكهولم سنة 1973 سطو مسلح على بنك، والسارقين احتجزوا 4 رهائن. في الوقت اللي الحكومة كانت بتعمل كل اللي تقدر عليه علشان تنقذ الرهائن، كان الرهائن دول جوه البنك بيدافعوا عن المجرمين اللي خاطفينهم وبيدوروا على مبررات لكل أفعالهم. وحتى بعد ما أنقذوا واتقبض على المجرمين استمر دفاع الرهائن عنهم،
لدرجة إن هم رفضوا يشهدوا ضدهم في المحكمة، ودي كانت أول حالة مسجلة في التاريخ لتعاطف المجني عليه مع الجاني. هل لو غيرنا الظروف اللي حوالين المجني عليه هل المتلازمة دي هتروح؟ وهل العطف والحب اللي عنده هيتحولوا تاني لخوف وكره؟ لكل داء دواء. بس العلاج هنا مش مقتصر بس على تغيير الظروف اللي الشخص ده كان فيها، الموضوع معقد عن كده شويتين. يعني زي ما قلنا ان العقل عمل عملية تكيف للوضع الجديد، معناه ان العقل بنى معتقدات جديدة وطريقة تفكير مختلفة علشان يقدر يتأقلم. وعلشان نغير ده احنا محتاجين اكتر من جلسة مع شخص متخصص يكون دوره انه يعيد تشكيل ذكرياتك في الفترة دي ويعيد تغيير تفسيرك للذكريات دي. على قد ما الموضوع غريب على قد ما هو منتشر حوالينا في كل حتة، بس بشكل أبسط من حدوتة الخطف اللي قلناها. كام حد بيدي مبرر لشخص بيأذيه، بيضربه، بيقلل من قيمته، أو بيتريق عليه قدام الناس، أو حتى سالب منه حريته. احنا محتاجين نعيد تغيير تفسيرنا لذكريات كانت بتجمعنا الأشخاص حوالينا. أشوفكم على خير. لو خوفك هيخليك ملك ويتحكم فيك، ما تسيبش الخوف يأذيك، صدقني الموضوع فيك. لتسيب فكرة تمشيك، نفسك ليها حق عليك. لو خوفك هيخليك ملك ويتحكم فيك، ما تسيبش الخوف يأذيك، صدقني الموضوع فيك. لتسيب فكرة تمشيك، نفسك ليها حق عليك.